أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا ربي يا ربي، يا رحمن يا رحمن يا باسط، يا رزاق يا وهاب يا غني، يا حي يا قيوم. يا الله يا الله يا ربي يا ربي، يا رحمن يا رحمن يا باسط، يا رزاق يا وهاب يا غني، يا حي يا قيوم.